يا الله يا منحني إليه نصير وإليه المصير، القاهر القيوم والقدوس ذا العرش المجيد، ما تدركه الأبصار لكنه على خلقه بصير، خلق وصور واكتفل واعطى ويفعل ما يريد. المالك الوالي رضينا به وليا ونصير، ولا إله إلا هو رب غني وحميد، قدر وهدى ما حد غيره على شيء قدير، يحيي ويبعثنا ويخلقنا بخلق من جديد. ما غره مثقال حبة خردل وهو الخبير، يعلم بما نبدي وما نخفي وحنا له عبيد. أشهد ملائكتك وخلقك ما اتخذ غيرك ظهير، خلقتني عبد وما أدري شقي ولا سعيد. أنت القوي وأنا الضعيف، أنت الغني وأنا الفقير، لا حول ولا قوة إلا بك ولا غيرك سنيد. أسألك الجنة ونابك من جهنم مستجير، وأعوذ بك من الجبن ومن البخل، واجعلني شهيد وادخلني مع حمزة ومصعب بن عمير وجعفر الطيار، واجمعني بخالد بن وليد. وأعوذ بك من سكرات الموت في النزع الأخير، لصار وقربني ملوك الروح من حبل الوريد. وعناك ربي من عذاب القبر وآلام الضمير، لأصبحت من تحت اللحود المظلمة عبد وحيد. ما عاد عندي لا صديق ولا شوير ولا عشير، ومن البشر ما عاد ينفعني قريب ولا بعيد. الله ظلام القبر وترابه ومنكر ونكير، يا الله ثبتني بحسن القول والراي السديد. رضيت بك ربنا وبالإسلام ومحمد نذير، ومنت بك واسلمت يا الرحمن يا الفرد الوحيد. يا رب أنا مؤمن علي من الذنوب أثم كثير، ورحمتك تاسع جميع الكون وعقابك شديد. اغفر وتب وتجاوز أن تكبر من الذنب الكبير، ورحمتك تسبق عذابك يا كريم ويا رشيد. أسألك يوم الحشر في اليوم العبوس القمطرير، تظلني في ظل عرشك يوم تدنو الشمس قيد، يوم تشيب الناس من هؤلاء على الكافر عسير، يلقى ويرمى في جهنم كل جبار عنيد. يوم يجي فيها المعظم مثل ما يجي الحقير، وكل نفس جات ولها سائق ولها شهيد. يوم يرى الإنسان فيه اللي عمل شر وخير ما يلفظ من قول إن الله له رقيب وعتيد. يوم جهنم تلتهب ولها شهيق وزفير، هل امتلأت يا جهنم وتقول هل من مزيد؟ ونادوا أهل الجنة من الجنة أصحاب السعير، هل قد وجدتم وعدكم ربكم حق الوعيد؟ أسألك الفردوس الأعلى والزمرد والحرير، وحدائق وعنابا ونخلا لها طلع النضيد، مع رسول الله محمد صاحب الوجه المنير، ويوسف وعيسى وآدم وموسى وطلحة بن عبيد، مع حور عين قاصرات الطرف قاطعة النظير، ومعي حبيب من أهل الدنيا من النوع الفريد، واختامها مسك وريحان وتاليها عبير. والشعر ما هو كل من قاله لبالطيب حفيد، إن كان ماني شاعر مثل فرزدق وجرير، ليهمطتي صوت قواف الشعر وعن القصيد. مهما نقول قال ابن أبي سلمى وكعب بن زهير والأعشى وحسن المثابت والحطية ويزيد أبد، ما قالت لسان الشعر في الجمع الغفير أفضل من اللي قاله بالطيب وما قاله لبيد. والسيف يسبق والحجارة ينصنع منها الحديد، والكذب تكشف الحقائق وعلى من حبله قصير، وغدا تبين الشمس ويغيب أمس ويذوب الجليد، ولا يشير من الرجال إلا رجال تستشير، اللي سبقنا فادنا واللي بعدنا مستفيد. وسلامة روس.